معاكم بتجربة تجربة جديدة. هتلاقوني كل يوم كده بجرب لكم حاجة من دي. ببدأ بإيه؟ حاجات كتير قوي بصراحه عايزه ابدا بيها. نبدا بالمرهم ده. اما نشوف يا جماعه المرهم ده بيعمل ايه. انا لقيت ناس كتير قوي بتتكلم عليه، بيقولوا ان المرهم ده حلو يعني وكده، وهو بيتاكل زي مرهم وبيتاكل، انا مش عارفه. يلا بسم الله ندوق. بصوا ده شكله من جوه، ريحته عاديه مش وحش. يلا بقى ندوق. يلا طعمه يا جماعه، مرهم ده طعمه طلع لبان في الاخر، طعمها دواء. اقسم بالله طعمها وحش قوي قوي، اقسم بالله. يعني دي ب 35 جنيه ليه؟ 35 جنيه ليه؟ اجيبها ب 35 جنيه ليه؟